راكم تشوفوا الحديقة هذه، حديقة في وسط بسكرة، قريبة لجنان بان. والله يصدقوني بالله أول مرة ندخلها، أول مرة نمرقلها. والله غير ما شاء الله يريحوا فيها غير الشيوخة والله. ها السلام عليكم، واش يسموها الحديقة هذه؟ واش يسموها؟ والله الله يبارك، أنا أول مرة نشوفها ندخلها، يريحوا فيها غير الشيوخة. ها شفتوا؟ والله غير حديقة هايلة. هاي قهوة، غير هنا قهوة، جيب قهوة ولا تاي. ها والله غير ما شاء الله. ها. حديقة وعليها كلام، والله غير ما شاء الله. ها. هاوليك تظهر. ها ريحة تراكيلة، ريحة تراكيلة. والله غير حديقة ما شاء الله. السلام عليكم. اسمع الحديقة هذه واش يسموها؟ والله غير أول تاع الانتريتية هذه، هذه الحديقة تاع الانتريتية مقابلة المحكمة القديمة. والله الله يبارك، هذه تاع يريحوا فيها غير الشيوخة. والله غير ما شاء الله حديقة الله يبارك. ها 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 الشيوخة، شوف الاحترام والقدر. الشيوخة ودايرينهم، داير لهم حديقة spéciale تاعهم. ها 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 شوف ما شاء الله. ها ها لا شو الانتريتية وين يريحوا. ها كي يخلص هذيك ها تاع الانتريتية كلها هنا. كاس كروت قهوة ولا تاي والدامة والدومي. المهم والله غير ها الله يبارك. ها ما شاء الله. ها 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 ها, ها والقطة. ها ما شاء هذا الشيخ الله يبارك، ها يجي يريح هنا يروبوزي شيخ حاجة بس. ها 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 يجي الحديقة يريح. ها والله غير ما شاء الله حديقة الله يبارك.